اليوم رانا رايحين ندوكم من اجمل الاماكن السياحية هنا في المغرب. نهر أوريكا هو نهر صغير منحدر يجري في وادي يحمل اسم نفسه. ينبع النهر من جبال الأطلس الكبير إلى الجنوب الشرقي من مراكش في وسط المغرب. واليوم راح ناخذكم معي في رحلة في أجمل مناطق المغرب التي تبعد عن مدينة مراكش 50 كيلومتر، منطقة أوريكا السياحية. رانا متوجهين directement المكان المسمى سيتي فاطمة. شوف المكان اللي رانا فيه. يتغذى النهر من مياه الثلوج الذائبة في قمم الجبال. وأهم ما يميز هذا المكان القرى المتواجدة على طريق سيتي فاطمة. المكان اللي وصلنا له درك بلاصة مش normal في واد اوريكا، ما شاء الله. شوفوا الحال انا كيف راه، الطبيعة ما تصورش كيفاش. واحد الجو لهنا. هذا الشيء رايح المكان اسمه سيتي فاطمة، مازال ما لحقنالوش. اوه ما شاء الله. اوا نسيو نمشيو منه. بسم الله ما شاء الله. Hey, welcome to Morocco. اليوم رانا رايحين ندوكم من اجمل الاماكن السياحية هنا في المغرب. مكان جد رائع، بالك راكم تسمعوا في الحس. دوكا ندور لكم الكاميرا وتفهموا مليح تواج هذه من اجمل الاماكن هنا في المغرب. بسم الله ما شاء الله. سيتي فاطمة. سيتي فاطمة. اوريكا. اوريكا، هذه سيتي فاطمة بعد exact. اوريكا كاملة راه 30 كيلومتر، ولكن على حساب البلايص، مثلا كاين والماس، كاين اغبانو، وانت طالع مثلا. voilà. هذه سيتي فاطمة هذه كاملة. دوكا حنا كي كنا جايين من تحت كان صافي الماء. هي مع الشتا دزت الفوق الشتا. مع الشتا قالوا كاين دزت الفوق الشتا. كاين cascade تاعو، ال cascade. لا، ال cascade على الجهة، ال cascade. cascade على الجهة. على الجهة. مع الطوموبيل ما نقدرش نمشي لها. لا لا، كانت على رجليك. على رجلينا ما شاء الله. الجزائر مرحبا، خوا خوا. خوا خوا، ديما مرحبا. خوا خوا. هذيك ربي أخويا. يحفظك. merci beaucoup، الله يحسن لك ان شاء الله. merci beaucoup، يعطيك الصحة اخي، شكرا. ديما خوا خوا خوتي، ديما ما شاء الله. غربة خوتي، خلعتني لا بالك. مغاربة خوتي، والله بلادكم جنة ما شاء الله، بلادكم جنة ما شاء الله، خير ربي والله. شوفوا الأولاد وراهم قاعدين. عالم اخر خوتي والله، عالم اخر. نروحوا نمشوا لهنا. هاي نروحوا نمشيو ونشوف. بسم الله. الخير ما شاء الله. منظر خرافي خوتي، انا خايف يطيح فيا. les occasions لازم ما تراطيهاش. المغرب عالم اخر، المغرب عالم واحد اخر. بلادكم ما شاء الله، نقولها ونعاودها، ما شاء الله جنة. احلى حاجة دايرين سكان المنطقة هذه مستفادين من المكان هذا، يعني المطاعم دايرين هكذا على ضفاف النهر هذا. شوف ما شاء الله كلها مطاعم الداخل، كلها مطاعم. وفي القدام كي نمشي لقدام يعني مش راح يكون هكذا الواد، راح يكون نقي، راح يكون منقي ياسر. وين راح تلقاو الناس تغدى ولا تعشى مع الماء تاع الواد، مش راح يكون بالقوة هذه. قدام شوية دوكا شوية وراح نزيدو نشوفوها بربي ان شاء الله. كي تجو سيتي فاطمة باش تحبوا لهنا اي حاجة. اروحوا عند الحاج لاني طلع فيكم. هذا لوز مطحون مع زيت الارغان، مع زيت الارغان ومع العسل الحرة. ومع العسل الحرة. وهذه هو اللي خادمها عنده. اه oui. كل شيء خادمه وحده، كل شيء à domicile. كل شيء. كل شيء à domicile. كل شيء d'origine. اه oui. حاجة naturelle d'origine. بسم الله. بسم الله. الطمينه تاعنا. بسم الله، نطلقوها. بسم الله. عندنا طمينه، طمينه. بسم الله، واه واه. عندنا كيما طمينه. والله تقول سيد المراة المزيود ديروا لها طمينه، عرفتيها؟ فهمت فهمت. طمينه. طمينه، نقول تحت تاع طمينه هايلة. من البلاد. من الجزائر. الجزائر مشرفين. جزائر. شرفين خويا، بارك الله فيك. خويا. وخوا خوا. الله يكبر بك، خوا خوا. tout le temps. الله اكبر. ديما خوا خوا. ديما خوا خوا. bien sûr. والله لا خوا خوا 100 100، وديما toujours ديما. الحمد لله. Maroc l'Algérie ديما، لا اله الا الله محمد رسول الله. والله. ربي يحفظك ان شاء الله، معرفة. معرفة خير. السلامة. بارك الله فيك. ان شاء الله. مرحبا مرحبا. ربي يحفظك. ربي يحفظك، وديما خاوه. مرة اخرى كوموندينا ماكله اسمها طاجينيه لهنا في هذا ال restaurant. هاي وراهي هذيك نجيبوها نشوفوا بنتك كيفاش دايره. شوف، ما كاين انواع ياسر تاع الطاجين لهنا، انواع اشكال، بالزبيب، بالبصله، بالبرقوق، ولا بالدنيا كل تلقاها. ولا هذا كنسيو ونشوفوا ونرجع لكم الاخبار. عزيز، وهذيك سميتها salade marocaine. salade marocaine. يا طاجين مازال. يا اوكي. الله، هذه salade marocaine. سنسمو الله، بسم الله، نبداو بها. طماطم وفلفل وبصله وخلطه. بسم الله. هو ما شاء الله لينا تاع نستناو plat principal اللي هو الطاجين. تو جاينا الطاجين اللي دومونديناه، او جايب من حبيبنا. بسم الله. هذا هو الطاجين. يا ترى كيف راح يكون؟ طنجية هذه. هذه طنجية. الله. هذه هي الطنجية. هذه اسمها طنجية ماشي طاجين. هذا واحد الغريب. سمعتي شي حاجة البارح؟ هذا هو الغداء تاعنا لهنا في مراكش، بالتحديد في اوريكا، وهذه طنجية اللي دومونديناها. بسم الله، لحم زبدة. خاوتي، الحمد لله كملنا الغداء تاعنا، mais كاينه حاجه، هاد ال plat هذا، هاد الطنجيه المغربية هذه عالم واحد اخر، هذه عالم واحد اخر. بسم الله ما شاء الله، الحمد لله، غداء تاع اليوم 10 على 10. اه كريم، كيفاش الغداء تاع اليوم؟ يبكي اللي ما كلاش طنجيه، يبكي يندم. المهم خاوتي، ما شاء الله، نكملوا المشي تاعنا اوريكا، نستكشفوا مع بعضنا. هيا تليس.